النقيب سطم الجبوري أراد قتل صدام حسين بدبابته، فكيف كان مصير فرقة الاغتيال؟ مشهود للنظام العراقي الأسبق برئاسة الراحل صدام حسين بالبطش والشدة، وحتما أي استفزاز لذلك النظام سيقابل برد حاسم، ومحاولة زعزعة أمن ذلك النظام لا تقبل الفشل وإلا ستكون الأخيرة. واحدة من عمليات الاغتيال التي لو نجحت كانت ستغير وجه العراق وحاضره إلى الأبد، وكانت ستعيد لقادة الدول العسكرية حساباتهم عند كل قرار سيصدر منهم صغيرا كان أم كبيرا. لكن الحظ لم يحالف تلك العملية، وكان القدر رفيق صدام حسين ليطوي صفحة أخرى من الحركات المناهضة له إبان حكمه. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو تفاصيل محاولة اغتيال صدام حسين والتي فشلت قبل أن تبدأ. التخطيط للعملية. يبدو أن اغتيال الرئيس المصري الأسبق أنور السادات كان ملهما لبعض ضباط الحرس الجمهوري العراقي لتقليد تلك اللحظة بحذافيرها، ظنا بأنها خطة متكاملة الأركان وتحظى بنسبة نجاح عالية، كخطة مباغتة لرأس الدولة في أكثر الأماكن التي من المفترض أن يشعر بها بالأمان، وبأسلحة لا مجال للنجاة من نيرانها، حيث كان من المقرر تنفيذ العملية في العيد الوطني لتأسيس الجيش العراقي الموافق للسادس من يناير كانون الثاني عام 1990، خلال استعراض عسكري يحضره رئيس الدولة صدام حسين وأركان الدولة والجيش وأعضاء القيادة القطرية لحزب البعث الاشتراكي الحاكم. وخلال العرض كان سيتم قصف المنصة التي تجلس فيها القيادة العراقية بالدبابات والرشاشات الثقيلة لتقتل كل من فيها، ومن ثم إعلان مجلس عسكري لقيادة مرحلة انتقالية في العراق. قبل 24 ساعة لم يكن نظام صدام حسين مكروها في الوسطين العسكري والأمني، ولم تكن قبضته الاستخباراتية رخوة لإفساح المجال للمناهضين لذلك النظام بالاجتماع ورسم الخطط دون أن ينفضح أمرهم. فسرعان ما وصلت رسالة سرية جدا مفادها أن أحد أفراد القوة المنفذة، وهو برتبة نائب ضابط في الحرس الرئاسي، حضر إلى جهاز الأمن الخاص وقام بإبلاغ الجهاز عن وتفاصيل العملية. وفي يوم 5 من يناير كانون الثاني، أي قبل 24 ساعة، كانت خطة الانقلاب قد كشفت، فألقي القبض على جميع المشاركين في المحاولة الانقلابية، وكان من ضمنهم ضباط استخبارات والمسؤولين عن فحص وتدقيق الأسلحة المشاركة في الاستعراض. وعلى الرغم من إفشال محاولة الانقلاب وإلقاء القبض على كل المتورطين والأفراد المرتبطين بهم عسكريا وأمنيا، إلا أن جهاز الاستخبارات العراقي حينها قام بعزل كل الضباط المشرفين على الاستعراض العسكري، وأشرف ضباط رفيعي المستوى من الاستخبارات مع أفراد من وحداتهم على تنفيذ العرض العسكري الذي حضره صدام حسين ودائرة نظامه كما المعتاد، لكن لنصف ساعة فقط. خلية الاغتيال. الصادم في الأمر أن خلية الاغتيال لم تكن من الفئات المناهضة لحكم صدام حسين كأبناء المذهب الشيعي أو من المكون الكردي، ولا حتى من الأحزاب والتيارات السياسية المحظورة حينها، فقد كان أفراد الخلية من أبناء العشائر في محافظة صلاح الدين، والمعهود عنهم ولائهم لنظام صدام حسين وحزب البعث، وكانوا ضباطا في الحرس الجمهوري العراقي، الجناح العسكري في الجيش العراقي المعروف بولائه المطلق لصدام حسين، والذي يحظى أفراده بامتيازات كثيرة من القيادة العراقية حينها. النقيب سطم غنام الجبوري زعيم خلية الانقلاب ينحدر من مدينة الشرقاط في قضاء صلاح الدين من مواليد 1963، وكان آمر فوج الدبابات في اللواء الثامن من مرتبات الحرس الجمهوري العراقي. وبحسب الخطة التي رسمها الجبوري، فقد كانت إشارة انطلاق العملية عند القذيفة الأولى التي يصوبها من دبابته السوفيتية طراز T-62 تجاه المنصة الرئاسية،
وعلى الرغم من أن تلك القذيفة كانت كافية لسحق كل من على المنصة، إلا أن الجبوري أرادها حاسمة، وكان من المفترض أن يقوم بقية الضباط المشاركين معه بقصف المنصة كل حسب اختصاصه والسلاح الذي يملكه خلال الاستعراض، كعربات شلكة ذات ال4 فوهات الرشاشة من عيار 23 ملم، والأسلحة الفردية كبنادق كلاشينكوف بغزارة نيرانية لا تبقي ولا تذر. مصير الخلية. كما أسلفنا فقد ألقي القبض على أفراد الخلية قبل ليلة واحدة من موعد العملية، وهم النقيب سطم غنام الجبوري ومعه 17 ضابطا جميعهم من مرتبات الحرس الجمهوري العراقي، هم النقيب هيج الحمد شبيب علي، والنقيب سطم غنام مجذاب، والنقيب صالح جاسم محمد جرو، والملازم خير الله حميدي محمد مطلق، والملازم حسن نايف عبد الله، والملازم حسن مطلق روضان عبد الكافي، والنقيب صباح عبد الله حسن جاسم، والنقيب إبراهيم أحمد عبد الله، والنقيب محمود عبد الله محجوب، والنقيب مضحي علي حسين، والملازم أول خضر علي جاسم حاوي، والملازم مصطفى حاوي عبد الله، والملازم طالب سلامة حسين، والمساعد أحمد غربي حسن، والملازم قيس عسكر محمد برجس، والنقيب جمال شعلان أحمد، والنقيب ناصر محمود عمر حسين. وقد أصدرت المحكمة العسكرية في بغداد حكمها بالإعدام شنقا عليهم جميعا، وتم تنفيذ الحكم صباح 21 من يونيو حزيران في العام 1990 بعد أن تم تجريمهم بجرائم خيانة الدولة والعمالة والنيل من أمن الدولة العراقية، والعديد من التهم كان آخرها الشروع بالقتل بحق جميع الذين حضروا الاستعراض العسكري. كما لاقت عائلاتهم وأقاربهم من الدرجتين الأولى والثانية أحكاما مطلقة كتجريدهم من حقوقهم العسكرية وحق التقاضي في المحاكم العراقية ومصادرة أموالهم المنقولة وغير المنقولة وحرمانهم من وظائف الدولة المدنية من الدرجتين الأولى والثانية وشطب قيودهم من عضوية حزب البعث العربي الاشتراكي العراقي. ربح آخر حققه صدام حسين في قمع خصومه وتمكين قبضته في حكم العراق، وجرح آخر لحق بمئات العائلات التي قتل أبناؤها أو سجنوا أو تدمر مستقبلهم نتيجة الرد الرئاسي القاسي الذي طالهم. وقد رحل صدام وبعض تلك الجراح لم يلتئم. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك كيف سيكون العراق لو نجحت عملية اغتيال صدام حسين؟ وهل من الممكن أن يكون واقع العراق اليوم أفضل مما هو عليه؟